كتمشي عند مول المكتبة ولا عند مول السيبير باش يصايب لك ال CV وما كيعجبكش الموديل ديالو، ولا ما كيعجبكش ال pack اللي عنده، ولا الموديلات اللي عنده. داكشي علاش خديت هاد الوقت وخديت 31 modèle CV على شكل Word اللي يمكن لك انت ت modifier فيه وتصايب عليهم وتخدم بهم نيت. علاش لا؟ سواء كنتي مكتبه، كنتي باغي تخدم بهم، بغيتي ال CV ديالك يكون professionnel. داكشي علاش صايبت لكم 31 موديل على شكل Word وبواحد الثمن اللي هو رمزي. داكشي علاش غنوريو لكم. قبل ما تدخل انا غنوريكم كيفاش غتشري وكيفاش غتخدم بهم. المهم الاخوان، احنا غنمشيو دابا بعدا كي نشوفوا ال fichier ديالنا شنو فيه. غندخلو هو هذا ال fichier ديالنا كامل كيكون بحال ما هكا. ZP كاينين الموديل، كاينين هادو كاملين ال CV يات يمكن لك انت ت modifier فيهم. كاين هاد الموديل، كاين هاد الموديل هذا كاين في PowerPoint، كاين عندك عاوتاني اي موديل بغيتيه بحال هذا ال simple، كاين اللي كيعجبو ال simple، كاينين بزاف ديال les modèles، كاين بحال هذا، كاين les CV يات اللي simple ين، كاينين المهم كاينين بزاف ديال les modèles اللي بغيتي انت، كاين اللي تقاد فيه انت اللي بغيتي. مهم في هاد ال fichier فيه 31 موديل كاملين، هادو كاملين يمكن لك تصايب فيهم. وباش يمكن لك تاخذ هاد ال fichier كامل، غنخلي لكم ال lien ولا ال link في ال bio ديال الانستغرام. ما عليك الا تدخل ال bio، غت cliquer عليه، غيديك نيشان لهاد ال page. ها هي كما كتشوفوها، كت cliquer على ال bio، ها هو كيديكم نيشان لهذا، عفوا على ال lien، كيديكم نيشان لهاد البلاصة اللي الموديل كامل هي 50 درهم. وهاد 50 درهم راه يمكن لك تبيعها انت ولا تخدم بها للدراري صحابك، كل واحد يعطيك غير 10 دراهم ولا 15 درهم راه غترجع. من بعد كدير هنايا كتوريك بحال ما هكا، ومن بعد كيطلعوا لك طرق الدفع. مني كطلع لك الطرق الدفع غدير carte bancaire، كتوريك بحال ما هكا. وهذا الشيء كامل الخوت راه مأمن، يعني 1,000,000,000%، ماشي اول واحد غيخدم به ولا ثاني واحد ولا هادشي باش خدامين الناس كاملين. هنا كدير الرقم ديال les cartes ديالك طنطن، كتطلقهم هنايا، هنا كدير المغرب، داكشي كامل عندك في la carte. من بعد كدير payer 5 دولار، وهنا كتكون سالينا ال reel ديالنا. نتمنى يعجبكم. باقي غنحط لكم بزاف ديال الحوايج، كاينين الالتزامات، العقود، كاينين اي حاجة بغيتوها غنحطها هنايا، حتى ال IPTV وبزاف ديال الحوايج جايين من هنا لقدام. داكشي علاش غنقول لكم ديما تاقرامت.